20 ساعة متواصلة من الأمطار سجلها مشهد الأنواء الجوية في ذي قار، كميات قياسية غابت ل4 مواسم عن شتاء العراق كان وقعها على الأرض بهذه الصورة. الغزارة تفاوتت نسبتها بين منطقة وأخرى في المحافظة، فيما تصدرت الناصرية قائمة الترتيب. كانت كميات الأمطار الذي هطلت في مدينة الناصرية كميات متفاوتة من منطقة إلى أخرى، حيث كانت في مركز المدينة في الناصرية 40 ملم تقريبا، وفي قضاء الشطرة 39.4 وفي قضاء الرفاعي 23 ملم، وهذه الكميات تعتبر قياسيا كميات كبيرة قياسا مع المواسم السابقة. ومثلما تباينت كميات الأمطار فإن أثرها في الأرض تباين أيضا، فالشوارع الرئيسة في الناصرية بدت غير متأثرة، لكن كثيرا من الأحياء غير المخدومة حاصرت المياه سكانها بعد أن غمرتها بالكامل. 3 شوارع في هذه المنطقة بلطت بدون مجاري لأسباب انتخابية فقط من أجل الانتخابات، والنتيجة النهائية الآن هي منطقة وصلت إلى مرحلة الآن المياه فيها دخلت إلى البيوت. مطرة خفيفة سببت هذه المعاناة اللي يشوفوها خلفي بسبب خلل موجود في شبكة المجاري. ومع عجز منظومات المجاري في ذي قار عن تصريف الأمطار بكميات تتجاوز قابليتها الاستيعابية البالغة 18 ملم، ترى مديرية المجاري أن التصريف بحاجة إلى وقت وجهد إضافي. شبكاتنا تستوعب كما ذكرنا سابقا 18 ملم، فوق ال 18 ملم يحتاج من 4 إلى 5 ساعات لتصريف المياه. المناطق الغير مخدومة جاي يتم تصريف مياهها بالآليات الموجودة في المديرية. وكانت محافظة ذي قار قد عطلت الدوام الرسمي اليوم لسوء الأحوال الجوية، وذلك لإدراكها صعوبة ممارسة الأعمال اليومية تحت وطأة المياه غير المتصرفة. لا جديد في واقع الأحياء البعيدة عن الخدمات بعد كل موجة مطرية، فالمشهد ذاته منذ عقود برك من المياه سرعان ما تتحول إلى أوحال لتذكر الناس بما خصص لهم من مليارات لمشاريعهم الخدمية. من الناصرية أحمد السعيدي، UTV.